والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. انا ديما تنبدا شي حلقة ديالي، تنسمع شي حاجة تنعاودها لكم، اي حاجة تنسمعها تنعاودها لكم، اي حاجة تيقولوا لنا تنعاودها لكم. خصكم ديما حنا متفقين على واحد القضية، هي راه تنخدم عفوي هكا وتنخدم ما قدامي لا ورقة لا والو، والله ما تنوجد، والله ما تنوجد. تنقرا شي تقرير تنقراه بالزربه ولا هادي ولا هادي، عندك انت الهفوات الصغار، غلطات الصغار ما تبقاوش تاخذهم بعين الاعتبار. الله يكثر خيركم. الدراري الصغار كما ديما متفقين، الدراري الصغار عفاك الا ما تجنبوا هاد القضية باش ما يعرفوهم شيء. ثالثا حنا تنديروا هاد البرامج هادو باش نحاربوا الجريمة، باش نحاربوا الجريمة، باش نحاربوا الجريمة، باش نحاربوا الجريمة. الوقت اللي كنت تندير مسرح الجريمة كنت تنحارب الجريمة، واخا هو ذاك البرنامج كان في حد ذاته هو في الحقيقة كان ديال سي السعداوي اللي هو صحفي كبير كان تيعيش في les États-Unis في ميريكان، ومن بعد خديته انايا، وكنا من خلال داك الشيء تنحاربوا الجريمة. واللي غنقول لكم راه ديما تنعاود لكم قصص من الواقع، وديما تنعاود لكم بحال جالس معاكم، ديما اعتبروني جالسين بدل في ال portable ولا في التلفزيون تشوفوا هادشي، اعتبروني جالسين في الدار عندكم. راه تنخمم لوليداتكم، تنخمم لعيالاتكم بجنبكم، تنخمم داك الكلام ديال اللي فيه الحشمة، راه تنحاول. ولا شي فوا خرجات خرجها واحد فيكم في الدار راه قالها بحال قالها شي واحد منكم. اليوم غنهضروا على واحد القصة، على واحد الجريمة اقترفها واحد الزيزون، الزيزون ابكم. واحد تيقول لي الزينون، شي تيقول لي الزيزون، هو الابكم اللي ما تيهضر شيء. يمكن شي مناطق تسميو شي سميه اخرى، ما تيهضر شيء. كنا تنعرفوا الزيازن، الزيازن بشر مثل بحالنا، عندهم ساكن واحد نقصان، ما تيسمعوش وما تيتكلموش. كاين اللي ما تيتكلمش ولكن تيسمع، وكاين اللي ما تيسمع ما تيهضر، بحال هاد السيد اللي غنهضروا، هاد الشخص اللي غنهضروا عليه دابا، هاد المجرم اللي غنهضروا عليه دابا. وحتى نكمل الحلقة في الاخر ونعطيو بعض النصائح او بعض المعلومات على الزيزون. واحد العائلة كان لاباس عليهم وعندهم اسمحوا لي بعض الناس تيقول لي اعطينا التواريخ واعطينا الاحكام، اعطينا التاريخ اعطينا الاحكام. الله يعطيكم الصحة، الاسماء راه حنا تنبدلوهم تنغيروهم، اما الوقائع ما تنبدلوهمش كما كانت. التواريخ حنا تنغيروهم، ما تنذكروهم شيء. والمدن الا لقينا ما نديروا شي مدينة وتنجبدوها المدن بالضبط، لان الاحكام الناس ما تيتحكموا. بالنسبة لنا حنايا نهار شديناه تحكم ب 20 عام، ولكن مشى الاستئناف ونقض الابرام خلاو ليه غير 5 سنين او خلاو ليه غير 6 سنين او زادوا 30 عام، والناس تيقولوا ديال تيخربقوا هادو، السيد تحكم ب 30 من 20. انا ما كناش بقى نتبعوا واحد متبعينو هذا. ثاني في التاريخ فوقاش وقعت هاد الجريمة، à quoi bon التاريخ، تعرف التاريخ كان داز فيه التقادم، باقي ما كانش فيه التقادم. ربما حنا تنعاودوا القصة ديال واحد مازال تيتبع في نقد الابرام، تيقلب باش يفك راسو، واحد راه خرج من الحبس. دوك التواريخ يمكن يديرهم شي واحد يديرهم حجه ضدنا ولا شي اسم للحجة ضدنا، وداك الشيء ما تنبغيوش شيء. المهم هي القصة وهو الجوهر. اما حتى نقول حكم تحكم جنائي وتحكم ابتدائي ولا المحكمة مثلا جنحه او جناية. الجنحه راه من 5 سنين لتحت، الجناية تبدا من 5 سنين الفوق، الجناية هي الكبيرة صافي تحكم جنائي، مشى لمحكمة الاستئناف تحكم، مشى للمحكمة الابتدائية وتحكم جنحه. واحد العائلة كان لاباس عليها وبخير عليهم، وكما تنقولوا ما خصهم تاخير، وكان عندهم كاميونات ديال الشحن. هاد الكاميونات تيديو السلعة للخارج، تيهزوا السلعة من اسبانيا تيجيبوها للمغرب، تيهزوها من المغرب تيدوها اسبانيا او تيدوها فرنسا، وداك الشيء لاباس عليهم. وهذيك العائلة ربات واحد الدري صغير، دري رباه ما عندوش عائلته ما عندوش والديه، لا شرعي، رباه وهادشي عادي. والتربية ديال الدراري وخانها عليها النبي صلى الله عليه وسلم، ولكن الزمان والمكان. الافكار تغيرات والناس تغيرات، ولا التربية ديال الدراري لابد منها دابا، ولا لابد منها. راه كان بعض الحوايج اللي جاو حتى في القران، ولكن اجتهدوا العلماء وتيغيروهم حسب العصر ديالنا. بحال مثلا السارق تيتقطع يديه ورجليه من خلف ولا من خلاف ولا كذا، تيتقطع يديه ورجليه. ما نقدرش نقطعوا عليه دابا، ما نقدرش نقطعوا السارق دابا، تنديو الحبس وغيبقى واحد بزاف ديال المعوقين. النبي نهى باش نربيو، ولكن اليوم التربية ولات شي حاجة عادية ومفيدة للمجتمع. الدراري صغار متخلي عنهم، الدراري صغار طلقوهم والديهم، رماوهم وكذا، لابد ما يكونش حد يتكفلهم تربى بهم. هذا وقت اخر، زمان اخر. والدين الاسلامي لكل مكان ولكل زمان، الحمد لله. رباو هاد الدري هذا وربوه من صغرو، ولكن ذاك الدري حسب هو زيزون وما تيسمع شيء، بقى مسكين تما، ما لقاو كيديروا ليه. واحد الطبيب قال لي واحد المره، لا واحد الدري كان صغير، كنت ساكن في خدام في فاس، وكان واحد الدري صغير حدايا، ساكن حدايا، وداك الدري صغير تيهضر وتيلعب عادي. وواحد المرة ما بقاش يذكر الهضرة مزيان، بقات هذا، ودينا عند طباه، كان ما عندوش مسكين، الله يحسن العوان. واحد الناس شفتو قلت ولدك هذا؟ قال لي ودي راه مريض، عنده ودن مريضه. وديت عند واحد صاحبي عنده l'oreille، l'oreille هما الاطباء اللي تيداويو من هنا الفوق. قلت له ودي هذا، قال لي ودي ودنو راه فيها واحد l'infection خايبه، وهذا الدري قد يولي زيزون. قلت له علاش؟ قال لي اللي تيمرضوا بالودن بزاف وهذا من الحوايج اللي تيوقعوا تيوليو زيازن. نحجب يمكن الطب هذا، والله اعلم، انا ما عرفتش، ولكن قال لي يمكن كان الدري ولا زيزون لانه مرضى تيشنار ودنيه ولا شي حاجة فيه او تخلق هكاك، الله اعلم. ما قراش ذاك الدري، بقى هذوك الناس وهذا، وبقى يعيش معاهم، يتسخر، جيب هادي، جيب هادي، دير هادي، دير هادي. مع المدة ولا تعرفوا ديك العائلة تتعرف تهضر معاه حسب الحركات وداك الشيء، وحسب هذيك اللغة ديال الزيازن اللي هي لغة تتقرا الان. لغة الزيازن تتقرا، كاين المدارس ديال الصم البكم اللي فيهم لغة تتقرا، وحتى وتيقراو ديك الحروف خاصين بهم كما تيقراو العميين ذاك براين، ذاك ال système braille تيقراو به العميين. الحمد لله، كل شيء اليوم ما بقاش كما بكري. هذاك الدري كبر، ولا في عمره شي 25 عام ولا 26 عام، هو تيدور غير تما. عندهم واحد الكوري، هما جايين خارجين شوية على المدينه، عندهم واحد الكوري فيه البهايم، البقر ديالهم، وعندهم واحد ال parking تيديروا فيه الكاميونات ديال شركتهم، لان فيها تقريبا الاولاد ديال ديك الدار هما اللي خدامين في الكاميونات ونسابهم وداك الشيء، عائله، الكاميونات ديالهم وذاك ال matériel ديالهم، ذاك ال matériel اللي ذاك la ferraille ديالهم، ذاك الحديد الهالك كما تنسميوه، الحديد الهالك هو la ferraille ديالهم. la ferraille شي حاجة ما تيبغيوهاش تيرميوها تما وداك الشيء. وداك الدري كان تيجمع كاع ديك الخردوات اللي تيجيو ودوك la ferraille وداك الحديد ديالهم وداك النحاس وداك التخربيق تيجمعوا. تيجيو الكاميونات، اي حاجة ما بغاوهاش تيعطيوها ليه، تيجمعوهم في واحد l'hangar حدا واحد البقر، تيجمعهم حدا البقر تما. وهذا بس هو تما ديال واحد القنيه تما، واحد البيت ديالو تيعيش فيه، واخا تعيش مع دوك الناس لانه وصل 25 عام، دير واحد البيت ديالو تما. وتعرفوا الشباب، هو تا هو شاب، الشباب ديما تيبغيو يكون عندهم بيتهم بوحدهم، ديال فيه مشجره معلقه فيه التصاور ديال بروسلي ولا ديال البارسا، شي تخربيقه بحال هكا. كان ذاك البيت معزول فيه هو بوحدو، وداك السلعة اللي كان تيجمع هو تيجمعها، كان تيبيعها لواحد السيد تيجي عنده من سلا. داك السيد تيشري، حتى هو jeune، حتى هو باقي jeune، دري صغير، تيشري داك السيد الخرده، تيدوز على موالين دوك تيلقطوا الزبالة، تيدوز دوك الحوانت تيشريو داك الشيء قديم، موالين البالي تيشري، وتيشري النحاس، تيشري شي حاجة د la manuo، تيشري داك الشيء تيعاود يبيعو في كازا. راك عرفتوا هاد القضية هذه. تيجي عنده ديما داك السيد، تياخذ من عنده، تيجي تيشري: اشنو وجدتي لي؟ وجدت لك هاد ال citerne ما بغيتهاش، هذه كذا كذا، هذه طاطا، تيبيع تيعطيه. ذاك الولد لما كان تيجي تيشري من عنده، كانت عنده الطوموبيل دوك Renault Espace، طوموبيل Espace Renault، راه عندها براكه بحال البراكه اللور، تيشري تيزبل السلعة ديالو. هذاك الدري كان ما مجوش شيء، كان ازري، ولكن كان دري مجتهد، تيبغي الخدمه، تيبغي هادي، تيبغي هادي، تيبغي يخدم. هذاك الدري كان تيجي عنده، ولما كان تيجي عنده ذاك الدري تيشري من عنده داك الشيء، تيقدروا ليه الثمن، كانوا غير تيقدروا الثمن، شحال هذه نقدروا الثمن، تيقدروه ماشي بالعبار ولا بهذا. وكان داك الدري تيخلصوا. هذاك الدري كان مسكين تيجبد فليساتو كاملة اللي عنده، حيث هو تيجي عنده هو الاول، هو قريب لمدينة سلا، وتيدوز يدخل للمدينة ديال دار القنيطره، تيشري من هنا ومن هنا ومن هنا ومن هنا ومن هنا ومن هنا، وتيتعمر طوموبيلته. وكان تيجبد فلوسه كامله، تيجبد فلوس كاملة وتيبدا يخلصوا تديك فلوس كامله. هذاك الزيزون طاحت عليه فكره، تيشوف فلوس، تيعجبو الفلوس، المتعة عنده في الفلوس. الا بغى يدير حاجة خصو الفلوس، بغى يخرج للملذات ديالو خصو الفلوس، واخا تيعطيو ديك العائله، ولكن كان شوية تيخسر، gaspilleur، تيبغي الفلوس وتيخسر على راسو. شاف دوك الفلوس، طاحت عليه واحد الفكرة باش دوك الفلوس يوليو ديالو، يخدم هو. واحد النهار جمع شي حديد وشي تخربيق، جمعو تما وحطو، وبقى تيتسنى داك الدري يجي عنده. جا عنده داك الدري، جا عنده قال لي شوف، تيهضر معاه دابا، ماشي تيهضر معاه ولكن تيتفاهم معاه. قال لي شوف، غدا غتجي واحد السلعة تحط هنا وهذا، واجي عندها غدا الحد، غيكون الحد غدا، غادي يجي واحد السلعة تحط وتكون الدنيا خاوية هنا، ما كاين لا كاميونات لا كذا، كلهم خارجين، الكاميونات كلهم غيكونوا داخلين، كل واحد غياخذ عنده شي حاجة وكذا وكذا. جروا باش يجي في الحد، قال لي اجي عندي غدا الحد، راه غتحط السلعة وغتجي سلعه وغيدخلوا الكاميونات وغنديروا هذا وغنحيد هذا الشيء كله وغندير وغندير وغندير. طمعوا غتكون سلعه اكثر من ديك السلعة. قال له جيب شي حاجة فاش ديهم كبيرة وغندير. لا غدا الحد ذاك الولد جا كالعادة في الوقت اللي قال ليه، وهي 3 العشية. ذاك الزيزون مطور 3 العشية نهار الحد، الدنيا غتكون خاوية، ما يكون حتى شي واحد، حتى الا كان شي واحد هنايا راه الحد تيكون متكين، عزل الوقيته اللي بغاة هو. هذاك المحل هنا الكوري هنا، ولكن السكن لهيه. السيد تيجي من هاد الجهة، خطط بانه ما غيبانش داك السيد الا شي واحد من لهيه شاف، لانه ما تيجيوش عنده بعدا ديك الجهة اللي هو فيها، ديك العائلة ما تيجيوش عنده، هو تيمشي عندهم، هذيك الجهة مهملة بالنسبة لهم. خطط لكل شيء وجا عنده ذاك الولد، قال لي وجدت هذه وجدت هذه وجدت هذه، ودخلنا داخل معاه تما. وذاك المكان واحد l'hangar، وذاك l'hangar شوية مظلم، ماشي داخل شي ضوء من الفوق ديال الشمس وكذا، وحداه الكوري ديال البقر، مسرح ديال الجريمة وصالح لارتكاب الجريمة ذاك المكان. هو يغفلو ويجبد واحد الجنويه. هو صحيح هذا الزيزون، ما قلت لكمش واحد القضية، était fort صحيح، صحيح هذا الزيزون وطويل وعامر صحيح. وشد داك الدري مسكين، داك الدري شوية ضعيف، شدو سد ليه فمو، بقى تيضرب فيه يضرب فيه ويضرب فيه فعنقو وقتلو، هلكوه وقتلوه. لان الجثة لقينا فيها طعنات، باقين فيها طعنات شي 11 طعنه، ضربوا لهنا وعاودوا في عنقو وضربوا لقلبو. هو بالنسبة لي ذاك الزيزون بانه القتل راه خص بزاف الخدمة في القتل. قتلوا وجروا الكوري اللي فيه البقر اللي كنتبنوا داك الشيء وحطوه تما. وناض جاب جوج خناشي ديال البلاستيك، دوك خناشي ديال الشمرتل تيقولوا الشمرتل، كل واحد كيفاش تيسميهم. وشدوا بجوج خناشي صفرين، جوج خناشي صفرين، كاين الزرقين كاين هذا كاين الصفرين، صفرين عقلوا على هاد الصفرين. وجبد وشد السيد، هو مسكين الدري ضعيف، وجاب جوج خناشي ودخلوا في هاد الخنشه من هنا حتى وصل لحد، والخنشه الاخرى دخلها على رجليه. الخناشي بجوج دار لهم هكا، هذه الجثة دخل من رجليه خنشه ومن جهة راسو خنشه، اذا بقى الخناشي ملاقين هنايا. هو يخيطهم، باش خيطهم واحد الكورده كاينه تما مربوط بها شي بقرات، وديك الكورده زرقاء، الكورده ديال البلاستيك. شد واحد الطرف الكورده وحلو، لان الكورده فيها بزاف ديال الخيوط، هي مجموعة خيوط، حل الخيط الاول، الخيط الثاني، الثالث، وخذ داك الخيوط ولقاهم وخيط بهم، خيط بهم داك الشيء، وداروا في الطوموبيل وهزوا ورماه في الواد، واحد القنطرة ديال الواد، واد سبو، جا تما. وعطان فرصه، الدنيا خاويه، لانه هو ما خرجوا حتى طاح الليل، حتى طاح الليل عاد خرجوا، هو يرميه وزاد في حالاته. مشى خدا لي بعدا الفلوس اللي في جيبو كاملة bien sûr، علاش هو قتلو، دا لي الفلوس كاملة اللي في جويباتو، دا لي السويعه ديالو، الساعة ديالو، دا لي هادي، دا لي هادي، كل ما يهمه هو داه، كاع اللي شاف فيه ربح داه، ورمى الدري ومشى حط الطوموبيل في واحد القنت عا في الشارع، وبدا تيبلاني الطوموبيل. شد هذوك الوراق ديال الطوموبيل، جا غا تما داك الكوري، جا واحد الحجرة كبيرة تما، هزها وخشى فيها الوراق، ودا ديك الطوموبيل. دازت واحد اليومين هو يديها لواحد قينه عنده la ferraille، طاف la ferraille تيجيبوا لهم الطوموبيل تيدقدوهم، وقال لي ودي خذ من عندي هذه، شريها من عندي، راه كانت عندنا في الكراج وكانت كذا وبقات مرمية تما، وقالوا لي خذها سير بيعها، الوراق ديالها ما عرفت فين شحال مده واقفة. وهذا السيد داك خينا قال لي واحد ديك الطوموبيل تما دخلها la ferraille ومشي جيب لي الوراق من ديالك. قال لي واخا. مشى هو بدا تيبلاني، ندير الوراق ما نديرش الوراق، لا ديت الوراق ما ندير الوراق، هذا ما دا لي carte grise، ورقة الملكيه، carte grise. دا لك الورقة الملكية وداها ليه وقال لي ها هما. الاخر شاف الطوموبيل، الطوموبيل باقا مزيانه، الموتور باقي مزيان، الطوموبيل ماشي ديال la ferraille، دخلوا الشك. قال لي مولاها هذا فين تكاتبتي معاه، ما تكاتبتي معاه، جبتي لنا ما جبتي لنا هذا ما هذا. قال لي انا مولاها راه غيجي ويجي عندك حتى لهنايا، والله تباع وتسالى معنا، بغيت غير مولاها خليها عندك. قال لي طربها لهيه، طربها لواحد الجهة، صافي الصلاة والنبي، خليها تما. ذاك مولاي فرات هو طمع في ديك الطوموبيل وخلاها عنده. السيد مشى في حالته، الصلاة والنبي. داز واحد 4 ايام، الواد هو يرمي واحد النهار واحد الخنشه صفراء مرمية بجنب الواد، جاو الناس شافوها، اش فيها بنادم؟ بنادم ما بنادم، البوليس. امشينا لعين المكان، درنا المعاينات اللازمة، وراكم عارفين الانسان ترمى في الماء وخرج من الماء، الى هاد الراجل ترمى في الماء حي، بحال دوك اللي تيغرقوا في الواد، تيغرقوا في البحر، الى ترمى حي تيتنفخ وتيشرب الماء، انهم تيكون تيغرق تيبقى يشرب الماء، يشرب الماء، يشرب الماء، تيتنفخ وتيخرج بالماء. الى تلقى ميت يتشتت اللحم ديالو شوية، ولكن ماشي داك النفخ ديال اللي يشرب، لانه الميت ما تيشربش الماء، اللي تقتل وترمى ما تيشربش الماء، تيخرج cadavre ديالو ماشي تيخرج من الفوق بحال الاخر. تبين بانه حنا ما وصلناش في ذاك ال cadavre، قلنا هذا مقتول عاد داروه في هذا، ماشي ما ترماش حي، مقتول عاد داروه عاد رماوه في الواد. هنا بعض الناس غادي يقولوا وراه معلوم مقتول، لانه راه دايرينه وسط خنشه، يقدروا يديروا وسط خنشه كاع وكتفينه حي ويرميوه. ولكن حنا تاكدنا مع الطبيب الشرعي ومع الناس اللي الاطباء اللي تيفهموا، قال لك اودي هذا مقتول ومرمي مقتول. ولكن ذاك الجثة ما بقاش معروف الوجه مزيان ديال الدري، ما بقاش معروف مزيان، البصمات ولا فيهم مشاكل هذا. ولكن اجتهدوا الناس ديك الساعة ديال المكلفين بالبصمات، اجتهدوا مزيان وخدموا مزيان وجابوا لنا الاسم، وجابوا لنا الهوية ديال ذاك الدري كاملة. قال لك هاد الجثة راه ديال فلان بفلان فلان فلان، جابوها لنا. مشينا الحي فين ساكن ذاك الدري وتعرفنا عليه. كان ديك الساعة تشخيص قضائي، ديما تنقول لكم ماشي مصلحة الجريمة، مصلحة الجريمة دابا راه شي حاجة عالية. كان التشخيص القضائي عندنا يلاه محصور في البصمات. لقيتي شي حاجة في البصمات تبارك الله، ما لقيتيش. اما الحمد لله اليوم مصلحة الجريمة فيه البصمات وفيه الشعر وفيه l'ADN وفيه كذا. غالا درت راك من الحاصلين، الله يحفظنا ويحفظكم، راه حاصل. لكن ما تنشوفوا اليوم الحمد لله ما بقاش شي جريمة ديال ما عرفوش شكون، قليل شي جريمة ما عرفوش شكون، قليل. على اي مشينا للعائلة ديال ذاك الولد، مشينا لقيناهم دار مساكن، دار مديكلاريين في commissariat بان ولدهم الطوموبيله ديال ولدهم، لا ولدهم ولا طوموبيل. فين ديكلاريتو؟ ديكلارينا السلام عليكم السلام، دخلنا ال commissariat ديكلاراو عندكم، هي فين صيفطوها؟ هاتي ديال la PJ ديال سلا راهي تتبحث. مشينا la PJ سلا قلنا لهم اودي شوفوا راه. بالنسبة لهذا راه حنا لقينا الدري وراه رماه الواد، ورماه واد سبو. واد سبو ما تيدوش على مدينة سالا. نقول مثلا قتلو في سلا وخرج قلنا له مودي، لا، هذا راه عندنا ميت او ميت في الطريق تيخرج واد سبو. مثلا المدن تيدوز عليهم عندنا التازي، بالقصيري، كذا، فاس، كذا، منين تيدوز. اذا البحث غيبقى عندنا حنايا، الجريمة وقعت عندنا حنايا. علمنا والديه وجاو والديه وجبناهم وواسيناهم وهزيناهم ودرنا لهم محاضر. محضر تيقولوا فيها سيدي اي واحد قتل ولدنا راه حنا تنتابعوا امام العداله، وهذا من حق ديما اولياء القتيل، اولياء الضحيه، عندهم حق تيطالبوا بمتابعة ديال هذا. لان بعض الناس تيموت ولدهم، تتقتل شي واحد، تيبقى يقول لك علاش غيمشيو لل commissariat دابا، تقتل نمشيو يقلبوا عليه. لا، شكون اللي غيدير المتابعه؟ البوليس. واش غيتابعوا؟ العائلة تمشي وتتابع لذاك اللي قتل ليهم ولدهم. لانه سمحوا لينا عافاك نقول لكم واحد القضيه، حنا تفاجئنا اليوم وحنا في هذا الاستوديو بواحد العمارة بقات تتبنى ورانا، عمارة تيبنيوها تتبنى، وراه مرة مرة تسمعوا الدق ديال المطارق وديال الحديد. انا تنحاول باش نغمق على ذاك الصوت الكلام ديالي، اذا سمعتوه راه غادي نحاولوا في الحلقة الجاية ما يتكررش هذا الصداع هذا باي وجه كان، نحاولوا نديروا حنا شي حل لراسنا، بما انكم تتسمعوا هذا الشيء ربما تيديرونجيكم. غنكمل لكم الحلقة ديالنا. قلنا الوالدين خصهم يمشيو ديما، الضحية والديه هما تيديروا المتابعة القانونية في حق الجاني اللي قتل لهم ولدهم. درنا هذه الاجراءات هذه كلها وجينا تنقلبوا بتعاون مع البوليس ديال سلا، تنقلبوا تما في سلا عند صحابو وهذا عائلته كذا شنو كذا، فين كان فين كان فين كان، تنبحثوا. كل واحد تيقول لنا، صحابو تيقول انا كان معايا ذيك النهار في القهوة مع كذا وكذا، الاخر تيقول لك انا كان معايا في هذه. كاين اللي تيضرب لنا بكذبه، تيقول اخو تفارقت معاه غير البارح والله العظيم مسكين الله يرحمه وراه تلاقينا ليه. السيد مقتول مده ديال 4 ايام ولا 5 ايام باش مقتول. بقينا تنقلبوا حتى لقينا واحد السيد هو يقول لنا واحد الكلمة مزيانه، قال لنا انا راه كنت تلاقيت به وهضرت معاه وقال لي غادي نجيب شي سلعه من عند الزيزون فوق متر. قلنا ليه شكون هو الزيزون؟ قال لك انا مشيت معاه شحال من مرة تناخذ السلعة من عند الزيزون، انا ديال حرفتي تندير هاد الحرفة. وتورينا الزيزون؟ نمشي نوريكم الزيزون. هو يدينا لعند الزيزون، قال لك هو فلان فلان. صافي الله يهنيك، حيدوا من عين المكان، صافي نعتينا المكان كذا. قال سير اخويا، هاه دينا في الطوموبيل بعدناه، حنا اللي عارفين اش بعدينو باش ما نوليش طرف القضية والزيزون يقول انت قلتي لي ما لابد ما خص واحد يستر. الانسان اللي تيزودو المعلومات التعامل معه خصو يكون شوية سري سري ما بين انت كبوليسي او انت ك gendarme والمخبر اللي تيخبرك بشي حاجة اللي هي مهمه، خليه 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 شوية مستور. واخا ان داك السيد راه ماشي تنسميوه بركاك، ولكن داك السيد راه مؤمن، لانه شاف واحد المنكر وبغى يغيره، والمنكر تيتغير اما بيده او بلسانه او بكذا او بكذا. حتى اللسان هضرتي مع واحد وبغيتي تغير واحد المنكر ولا شي حاجة بحال هكا، راه ماشي بركاك، راه مخبر، وراه مخبر شريف، وراه اجر عنده مع الله. وهذاك السيد عنده اجر انه ورانا الزيزون. دخلنا عند الزيزون، السلام عليكم، السلام كذا، هذا حنا هنا وحنا مع الزيزون، حنا ما تعرفوا شيء الهضرة ديال الزيزون وما تعرفوا شيء كيفاش نهضروا مع الزيزون ونخبب بالحركة وخا تنزيدوا من راسنا. هذا تبيعوا نمن الحال معاه. واحد كنا تنبحثوا واحد الشق من هذه القضية دي، حنا كنا تنبحثوا مع واحد الزيزون اخر واحد القضية، وذاك الزيزون كان الزيزون قتل عسكري، كان هو ذاك العسكري جندي بسيط كان تيشربوا هو وياه. ذاك العسكري كان جا من الخدمة وكان صاحبو تيشربوا وياه، وقع شي مشكل وقتل العسكري. وبدينا تنهضروا مع ذاك الزيزون، حنا تنهضروا انا وياه واحد الضابط صاحبي، تنهضروا انا وياه تنبحثوا معاه وتنحاولوا نفهموا الهضرة ديالو. هو يقول لنا، قال لنا جا دخل العسكري زعما العسكري. قدر وقلنا لينا زعما كلينا الخبز. وحنا قال لي هذاك صاحبي هذا، قال دخلوا العسكري، دار هكا زعما البيريه وكلاو هذيك ما كلاو العسكري، لانه ديك الدورة ديال اليد ديال البيريه بحال الدورة ديال الخبز، ما فهمناش. ولكن في هذه الحالات هذه راه بحال معروفة عند ضباط الشرطة القضائيه، تنتدبوا واحد الاستاذ من المدرسة ديال البكم الصم، تنعيطوا عليه مع بعد ما تنخبروا السيد الوكيل الملك بذلك، تنخبروا السيد الوكيل الملك وتعطينا ترخيص وتيامر، تعطي ترخيص وامر المدير المدرسة ديال تنوريو حنا المدرسة ديال البكم بحال اللي كان نفسها، تنمشيو لتما وتعطيو امر، تنقول حنا السيد وكيل الملك تنتدب واحد الاستاذ منكم اللي تيفهم هاد الناس، يهضر معاهم وتيجي وتيترجم لينا، كما تنتدبوا واحد الترجمان ديال المانيا ولا شي مشكل فيها الشينوي، تنجيبوا شي شينوي تيعرف العربية وتيترجم لينا. انتداب مع السيد وكيل الملك تنكاتبوه، راه معروفة عند الضباط. علاش تنقول الضباط؟ ضباط الشرطة القضائيه، ضباط الشرطة القضائيه، ضباط الشرطة القضائية ماشي غير في الشرطه، الناس اللي ما تعرفوش، ضابط الشرطة القضائية هي صفه، راه عند ضباط الشرطة القضائية عند البوليس وعند الدرك الملكي وعند الرتباء ديال العسكر وعند الرتباء ديال المخازنيه وعند ضابط الشرطة القضائيه. ضباط الشرطة القضائية هما الناس اللي عندهم حق يصاوبوا المحاضر، عندهم حق يلقيو القبض عندهم، والاخرين تبقاو مساعدين. واخا بوليس يتسمى مساعد، ضابط الشرطة القضائية الاخر مساعد، المفتشين وداك الشيء مساعدين. قلت لك سيدي مشينا انا بعد ما تن divaguer تنحصل، تنبغي ندخل تنبحل. على اي مشينا سيدي وجبناه، بقينا بعدا مع هذاك في الكوري تنهضروا معاه، حنايا تنهضروا معاه واحد الدري، حنا تنقول دري ما رجال، حنا بعضياتنا ديما واحد الدري واحد الدري، واحد مفتش ممتاز معانا، والله يعطيه الصحة، وباقي الآن في الأمن، وتنهنيه من هذا العمل ديالو، وباقي ديما سولت عليه، باقي ذاك البوليسي الخدام وكذا، باقي مسكين، كان jeune معنا حنا وكان صغير، سميتو السي خالد صابر، وتنسلم عليك السي خالد من هذا المنبر. قال لي، دار فيا، قال لي الشاف كاين عام، قال لي شتي القنبه اللي مربوط بها، اللي مخيطه، مخيطين بهذيك الخلاشي، قال لي راه هي ديك اللي حتى البقر، راه هي شتيها، راه قنبه كبيرة تما. قال لي شتي الخناشي، شتي الخناشي اللي فيه من النخاله صفرين وراه الخاوي محطوط تما، هذا راه شد داك الخاوي ودار. ذاك البوليسي حل لي المشكلة في عين المكان. حنا ما كنا كاع نفهموا الزيز ولا اش غيقول لينا، وحلينا في عين المكان. ذاك البوليسي كي الله يرحم والديك السي خالد، السي خالد صابر، الله يكثر خيرك، الله يرحم باك. انا نضرب في واحد من المساعدين ديالنا، كي دير لها دخينا ال menottes، دير ليه ال menottes، راه تحلوا في قدو قداش، دير ليه ال menottes. حنا نديرو ليه ال menottes، ربطنا ليه يدو، شتي انت ما عندنا خدمة معاك، ليه ال bureau، ال bureau عندك، ال bureau، ال bureau. حنا ركبوه طلعناه ديناه. قلت لخالد عندنا جوج طوموبيلات، قلت لي خالد نعم، قلت لي جيب لي واحد الطرف من ديك القنبه وجيب لي جوج شي خاوي من تما، من عنده من تما. حنا دينا الطوموبيل، خالد دخل رجع هز قنبه من ديك القنبه، هو يجي من واحد القنبه طويلة ولكن فسوخه واخدين منها. هو يرجع عندي قال لي الشاف نهضر معاك، قال لي عرفتي القنبه، لقينا واحد القنبه تما مقطعين منها وفاسخين منها واخدين منها شي خيط. قلت له يمكن هي هذيك باش خدمت. قال لي جيبها وجيب جوج خونا شي خاويين، جبت قلت لهم في الطوموبيل ديالكم. طلعناه دخلنا داك الحلوف قدو قداش، دينا مشاكل تما، دخلنا درناه l'APJ، سدينا عليه الباب، قلنا ليه غادي تلتزم الصمت، تهضرش تهضرش اش تهضر. الزيزون باش تسمع، الزيزون تسمع بعينيه وتيلاحظ بعينيه وتفكر بعينيه. الزيزون تيشوف وتيفهم، قد نتوما جوج تكونوا تهضروا عليه وتيفهم بان هضر عليه، تيفهم الزيزون بعينيه. لان تشوف الزيزون تيكون هضر معاك، تيشوف تيهضر معاك وتيشوف بعينيه باش تيهضر الزيزون، وتيلاحظ بعينيه وتيسمع بعينيه وتيشوف بعينيه وتيشوف بعينيه، ولكن تيفهم بعينيه اكثر منا حنايا الزيزون، انه هو محتاج لعينيه اكثر منا. انت تشوف عادي هو تيشوف من اجل تعميق البحث ومن اجل تعميق الفكر ويفهمك، يفهمك كيف. داخل لك بعينيه. هاك شوفوا الزيازن، يمكن واحد فينا حنا يغمض عينه وتهضر معاه، تقول سير قود، سير رجع هنا، سير رجع، مغمض عيني مشي، يلا جلس دابا جلس زازو. لا، خصك تقولها ليه وانت عينك في عينيه. حنا نغمضوا ليه عينيه باش ما يفهمش ديك اللعيبات ديالنا واش تنقولوا حنايا. تاكدنا منه انه زيزون، انه سمك، ودرنا انتداب سي الوكيل الملك ومشينا للمدرسة ديال بوك ديك الساعه، وجبنا واحد تيفهم الهضرة ديالو وجلس معاه. قلنا ليه قول لهذا السيد هذا، هاد القنبه هادي الخيوط اللي خدا منها فينا هما؟ هو اللي كاين تما. قول لهاد السيد هذا خنا شي جوج اللي لقينا في الميت هو اللي دارهم، هو اللي جابهم من تما. واش كاين شي واحد اخر قتل تما عندهم؟ هو اللي قتل تما، هو اللي دار تما. قول ليه الموس فينا هو الموس؟ قال اخر تيهضر معاه، هو خلا تيهضر معاه تيهضر معاه تيهضر معاه، والاخر الزيزون تيخرج عيني في الاخر. هذا قال لنا دخينا راه بغى يدير لنا نكر. قال لك هادشي منين جبتوا هادشي؟ اودي قول لي جبناه من عنده، من عندهم، راه من عندهم، هو اللي حل راه من عندهم. قال تيهضر معاه تيهضر معاه، هادو عندكم ايه؟ تجيبوا من النخاله؟ فين تجيبوا من النخاله؟ كذا كذا. انت الناس تما ايه؟ هذا باع معك الحديد؟ ايه. قول لي درتي معنا الحد يجي؟ حنا تنقولوا غير حنا ترميو لك كلمات. درتي معنا الحد يجي؟ ايه. درتي معاه؟ اه. جا عندك؟ اه. شنو مشى؟ شنو مشى؟ قال لك راه دا الحديد ومشى. لا، قول لي ما داش الحديد، قول له بقى عندك تما، الموس فينا هو؟ هضر معاه، هضر معاه، هضر معاه، وقول لي ما يطقش منك ولا غيخليو دار بوك. هضر معاه، هضر معاه، قبح معاك، معاه الهضره. قول لي راه ماشي، قول لي راه ماشي البحث هو نبقاو غير نهضروا معاه، غير نهضروا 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 وتيضرب الانكار. قول غندوزو معاه طريقه اخرى. بقى معاه، بقى معاه، حنا تنسولو، حنا خدامين عليه، وحنا تنزيرو ذاك الزيزو، حنا خدامين معاه. عطينا واحد الفكره، قلنا نرجعوا عاد دابا من السيد عطانا واحد 50% من ديك الجريمة اللي دار وباقي تيكذب، ولكن مرض. رجعنا درنا perquisition، رجعنا درنا البحث، دينا مكتف ورجعناه معنا ذاك السيد اللي تما، ودينا رجعناه للبلاصه تنقلبوا. قلب يا ما تقلب، قلب قلب، حنا نلقاو واحد خنيسه لاوي فيها واحد الجنويه كبيره، ولاو فيها واحد ال pince، ولاوي فيها المخيط باش خيط كبير. داك المخيط تيخدموه هما عندهم باش يخيطوا دوك الخناشي ديال يا ربي الشعير اللي تيعطوا البقر والنخاله، داك تعرفوا مخيط كبار حتى هو ديالو تما. وحنا نجيبوه وقلنا لذاك خينا قول ليه قتلتيه هنا ولا هنا، بلاصة البقر ولا في البراكه عنده؟ قول ليه. الاخر عرفتي صافي شافنا عرفنا الزيزون، فهم صافي بان احنا ثبتنا عليه. قال ليه هنا، قلنا ليه هنا، فين هنا؟ وبقينا تنقلبوا وسط ذاك تبن، تبن قديم تيمشيو عليه البقر، تنقلبوا. قال لك انا ما هنا. لقينا الدم، لقينا الدم في التبن كاين. هذه اجي تشوفها، واحد الورقة هاي فيها الدم، اجي هي فيها الدم، اجي فيها الدم، اجي فيها الدم. او واحد الفيستا ديال الميت خلى الجاكيطه، خلى لي تما باش حيدها لي، خدم منها هذا، رماها في واحد القنت ولقيناها تما. قلنا للزيزون ودابا عاد غتهضر معنا كاع بلا ديك الزيزون ديالك، كيما غتهضر قدام الله سبحانه وتعالى، استغفر الله العظيم، يوم القيامه. يوم القيامة غيتبعت كاع ما زيزون، كلشي غيتبعت صحيح يوم القيامه. اللي زيزون هنا غيتبعت تما تيهضر، اللي ما تيسمعش هنا غادي تبعت تيسمع، كلشي غيتبعت كامل كامل الاوصاف. اهضر. وجبناه والسيد معنا واعترف الزيزون، مع انه مرتناه في ذاك الاعتراف ديالو، مرتناه في البحث ديالو واحد 24 ساعة ولا 36 ساعة وحنا خدامين مع ذاك الزيزون ورادين معاه البال وحاضين منه. انا تنحترم الزيازن وهذاك الشيء اللي كتب عليهم الله، ولا الناس اللي صمكين ولا الابكم ولا الاصم، تنحترمهم وهادشي مكتوب عليهم الله. ما عرفناش شنو غيوقع لنا في المستقبل، حنا كبرنا. ولكن الزيازن خطيرين، الزيزون خطير. الزيزون لا شك فيك محمد ودار الحسيفه في راسك غيديرها. الزيزون راه تيتنوى بزاف. الزيزون اذا كان مجوج وعنده مرته ولا عنده بنات ولا شي حاجة وشافك تتهضر مع مرته تتهضر غير عادي غير عادي، تيبقى يشوف مزيان. واخا تكون غير عند خضار، شي الخضار ولا العطار، مرته معاه تتقدى وتيبقى يشوف مزيان، تيتنوى، تيشكو تبيع وتشرى معاه، تيبقى يبحث بعينيه ويشوف كذا وكذا، حيت هما. وما تعرفوش داك الكذوب اللي تعرفوا يدوزوك. الماء قود قود. شحال من saison جمع مع واحد، شحال من saison، واحد saison قلت واحد على 50 درهم، قال عطيني 50 درهم. الاخر تيهضر معاه، من بعد تيضحك مع واحد صاحبو، وال saison تيشوفهم تيضحكوا بجوج وتنوى فيهم، مشى جاب موجه قتل هذاك. ال saison خطيرين، ماشي خاطر بان العقدة ديال ال saison، ولكن تيشك، ما عرفش، حيت هو من صغرو ما عرفش الحياة كيفاش دايرة ما بين الناس، ما عرفاش. surtout هذا كان saison وصحيح، كان خطير. المهم ديناه، صابنا ليه المسطره ديالو، قدمناه للجنايات. تقدم الجنايات، وهنا نقول لكم شحال تحكم. تحكم 30 عام ديال الحبس، وعدمنا في هذا، لانه انا تنبغي شوية الصراحة نقولها لكم، لانه كان ذاك الاستاذ ديال اللي جبناه ديال البكم والصم اللي جبناه كان معاه تيشرح ليه وكل شيء، وبحال حامي شوية منا، حنا ما قدرناش نبداو قدامك الاستاذ نبينوا ليه اش تنسواو. وبقينا معاه في البحث في البحث في البحث البحث، واحد تخفلت تكمل لينا حتى دخلنا حتى في التمديد، تمديد الحراسة النظرية دخلنا فيها، حنا باقي ما وصلناش شنو بغينا، ما وصلوش مع داك الشيء، ما لقينا القنبه. وهذا كان يهضر عندنا باش نهضروا كلاش، نبقاو نقول لك الهضرة ديال بكري. الله تيهضر. مشى ب 30 عام، صافي كملنا القصة. الزيزون، شوفوا ذاك باك الزيزون اش دار. حدا واحد لوطيل في قنيطره كاين واحد الطوموبيل كارافان، طوموبيل وهي en même temps caravane، ماشي شي كارافان مثلا جرها سياره، لا، سيارة وهي كارافان. واحد ال commissaire de police خدام معانا تعرف ذاك الحارس ديال ذاك السيارات في لوطيل، تيعس عليهم وداك الشيء ورا لوطيل، كلفوا تيدور ورا لوطيل، الساس ورا لوطيل هو ديالنا، تسلم عليه ديما، تيسلم عليه وتيعرف معاه. وذاك واحد النهار قال لي اجي، هذيك الكرفان فين تتناس انت؟ قال لي انا في ديك الكرفان. اييه زوينه، باش بغا يبيع مولاها، طلع مع الكرفان. ولكن الكرفان شي عامين وهي واقفة تما، ديك الكرفان دقدقات مع داك العساس تينعس فيها. قال لي الكرفان ولات هكا كلها هذه. قال لي هذه راه جات جديدة النهار الاول هنايا، عامين هذه. ايوا ولا قال لي اللي جابوها خلاوها هنايا، وقال لي انت جلس فيها ولا ريح فيها ولا نعس فيها ولا شي حاجة تنجيو نديوها. بقيت نعس فيها تنطيب فيها عامين هذه. قال لي شكون هما مواليها؟ قال لي واحد جوج، عندي واحد النهار معاهم واحد ال saison هو اللي جا صايقها، saison سايق طوموبيل. قال لي ايه. قال لي وال saison كيفاش جا شد ال permis؟ قال لي ما عرفت، ال saison شد ال permis، غريبة هي، ال saison بغا يشد ال permis. قال لي سايقها ال saison. قال تعرف ذاك ال saison؟ اي. قال لي راه خدام عندك العائلة عندهم الكاميونات، واش حاط نتلاقى بك، واش غتحيدوش هذيك من تما، واش ما غادي واش ما غادي واش ما غادي واش. قال لي ما تيجيش، تيجي شي مرة هذيك دابا نديوها صافي. انا لقيتها مجناتي والناس هنا بعدا تنبات فيها ونطيب فيها ماكلتي وكذا كذا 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 كذا. هو يجي عندنا قالنا الله اعلم راه عندكم شي حريره اخرى، الله اعلم. عقلتوا على الزيزون اللي قدمته للمحكمة كذا كذا كذا. قال لك ذاك ال saison مخلي واحد الطوموبيل عند واحد الاساس، راه ولات تيناسو تحت الكلاب وتيناسو كذا وطاطا وهذه محطوطة وباقا بلاكتا. ال saison قلنا اللي قدمنا ديك خينا وياك ما سارقه وخلاها تما وحنا ما دينا ما جبنا. قال لك اخويا غنبحثوا في هذه القضية هذه. مشينا حنا، قلت لك بكري وتنتمنى من الله يكون هذا الشيء باقي دابا، كانت واحد التنافسية ما بين البوليس، التنافسية l'affaire، طلعنا l'affaire ما طلعوش l'affaire، ديك la brigade عيانه، بعد ديك la brigade عندهم فلان واعر، ديك la brigade، كانت تنافسية. حنا شمينا الخبر فهاد، حنا اللي قدمنا ال saison مشينا نقلبوا على ديك الطوموبيل، مشينا نقلبوا شديناها بوانتينا طف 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 داخله من طنجه. سولنا طنجه، قلنا لهم واحد السيارة دخلت من عندكم من تما وكذا كذا. قلنا طنجه اييه مولاها لقيناها مقتول والطوموبيل ما كايناش. خبرنا سيدي المسؤولين، خبرنا السيد وكيل الملك، جبنا العساسين اللي محضر، شكون اللي جاب هذه؟ جابها فلان فلان. شكون ال saison؟ معاه واحد خينا. واحد خينا مع الزيزون جاو بجوج وكذا وكذا، شنو كان فيها؟ مضروبة من القدام، واحد الضربة واعرة في الليل مضروبه، دايرة شي accident مع داك الشيء هذا. ما هذا، مشينا لطنجه، مشينا لطنجه، قلنا ما ودي اش كاين؟ قال لك ايه، واحد السيد الفرنساوي لقيناه هنا في واحد الخنشه ومرمي في واحد الواد بواحد القلبه زرقاء مكتفية بها الخنشه، الخنشه صفراء. واش دار لكم؟ انا نقول لكم اش وقع. هذاك السيد ذاك الفرنساوي كان تيتعامل مع ديك العائله، العفو، مع ديك العائلة ديال الكاميونات، تيتعاملوا في البيع والشراء. هو صبريوني في الاصل، صبريوني، وتعرف ذاك الزيزون، ومشى مع الزيزون لطنجه شحال من مرة، هو تيراس ديك الكرفان وقصروا تما وشرب معاه وضحك معاه على ديك النكته. واحد النهار انا حضرت لواحد الزيزون في واحد العرس، زيزون وناشط بعد علاش تيسكر مع شي وحدين، ماشي هذا، واحد اخر تيسكر مع شي وحدين، وسكر داك الزيزون. واحد الوقت كتبان لك بحال بدا يهضر مع الشراب، ولا تيبان ليا تنشوف فيه ماسكر، ولا تيقول با خويا انا مشيت، انا با مي با شويه. قلت لذوك الاخوان انا كنت بقاو تسكروا كل نهار غيهضر. قلت لي كنت نجح هذه العملية سميوها عليا انا اكتشفتها. قلت لي كنا نشدوا الزياز نبقاو نعطيهم يسكروا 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 يسكروا، طلعوا لهم يهضروا. ما عرفت، شفت خينا بقى تيهضر. على اي، نرجعوا للحديث هذاك. مشينا تما بحثنا، لقينا مرمي في الخنشه، قلنا له هاد الزيزون كاين ولد عمي، هاد الزيزون هذا عرفناه، الخنشه الصفراء والخيط الزرق. هذاك الزيزون بقى تيمشي هو وشي واحد عندك نصراني وتيقصروا معاه في طنجه. واحد النهار فكروا ومشاو هو وذاك الواحد، الله اعلم علاش، دابا نقول لكم علاش. المهم نقول دابا الزيزون مشى عند النصراني وقصر مع ديك الكرفان في واحد ال parking كبير فيه طوموبيلات داكشي، وفي الليل هذا يذبح ذاك النصراني، ذبح ذاك النصراني وقلب النصراني وجمع كاع الفلوس اللي عنده التخربيق، ودا معاه الخناشي، دا معاه جوج خنشات ودا معاه الخيط. تعلم ولا حريفي، لانه راه دار هذاك دار صدقات خيط جوج خناشي لا كاع ولا دا معاه المساكن الدوزان، دا معاه الدوزان. مشاو تما ذبحوا ودخلوا مسكين داك الصبريوني وخيطوا داك الشيء ولا كوليا، وحزموه بديك القنبه من الفوق، هذا الشيء بحال الاخر هذا، حزموه لان راجل كبير، حزموه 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 حزموه. حتى شفنا التصاور اللي ورونا البوليس ديال طنجه، قال لك اودي هاد التصاور ديال كيفاش لقيناه هكذا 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 كذا. الحمد لله البوليس خدموا فيها ديال طنجه، لانه واخا وقعش واحد l'affaire خلاو واحد الملف جاهز فيه تصاور، فيه كذا فيه كذا، فيه المكان، فيه كذا فيه كذا. قالوا لنا هاكو، وقرينا ذاك الملف وشفناه وقلنا لهم اودي دابا هذاك الزيزون راه هو فلان بالفلان كذا تا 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 تا، راه في الحبس محكوم ب 30، ولكن الجريمة حيت وقعت عندكم هنا شكون اللي غيخدمها؟ غيخدمها نتوما. عطيناهم عندنا الملف عندكم اخويا، حيت الجريمة وقعت عندكم، لان في القانون راه معروف الجريمة وقعت هنا مثلا فاس والمجرم في الناظور ولا تشد فيما تشد تردوا لديك المدينة فين وقعت الجريمة، فين وقعت الجريمة. هادشي راه معروف عند ضباط الشرطة القضائية. اعطيناه لهم حيت هو دار الجريمة عندهم، مشاو ليه الحبس وبحثوا معاه وجابوه وبحثوا معاه. ان من حق الشرطة ضباط الشرطة القضائية يتصلوا بالسيد وكيل الملك على شي واحد في الحبس ويخرجوه من الحبس ويبحثوه معاه. راه ما يقولش شي واحد راه فلت مشى للحبس تخبى تما والصلاة على النبي، تيبحثوا معاه وتيتصنتوا ليه من جديد. وداك الشيء دار مع الزيزون، جابوا الزيزون وبحثوا معاه. Bon قبل ما نقول الحكم، الزيزون لما قتل داك الفرنساوي، نتمنى من الله ما نكونش تنتلفكم في الهضرة. الزيزون لما قتل داك الفرنساوي جهزوا الطوموبيل ديال الفرنساوي، مشاو رموه في واحد الواد تما في طنجه، واحد الواد ديز رموه هو ما عرفش يرمي غير في الواد، رموه وجابوا الطوموبيل، جاو على طريق مولاي بوسلام داروا accident، l'accident ضربوا واحد الطوموبيل اخرى، ديك l'accident هي اللي اللي مضاربه، داك l'aile ديال الطوموبيل اللي مهرس داروا في مولاي بوسلهام. البوليس ديال طنجه اتفاق معانا، بقينا تنقولوا هاد l'accident فين وقعات في الطريق، منين دايزين هاد الناس، فين وقعات. بقينا تنسولوا وهاد العريش واش عندكم هادي، واش عندكم مولاي بوسلهام، الدرك الملكي. قالوا عندنا واحد l'accident، وقعت واحد الجرده خطيرة وضرب واحد مول الطوموبيل والسيد مسكين راه كلاها وكذا، ما ماتش وكاين كلاها وكذا في التاريخ الفلاني، وها الرقم ديال السياره، السيارة recherchée عندهم مولاي بوسلهام، recherchée l'accident. تيقولوا بانه كانوا فيها جوج اشخاص، جوج اشخاص. العساس اش قال؟ كانوا جوج اشخاص جابوا ليه الطوموبيل، جوج ديال الناس. راه ما غيمكنش، هذا الزيزون كان بوحدو، كان بوحدو وكان مركب مع شي واحد، وما يمكنش ذاك الواحد يكون ما عندوش خبر بهذا الشيء. كانوا جوج الناس، لا يستبعد ذاك الفرنساوي قتلوه جوج الناس، الزيزون شي واحد صاحبه. ولكن للاسف ولا بغى الزيزون يجبد ذاك الاخر والو. وعند طنجه، عند طنجه، عند طنجه بقات شاده القضيه، ما بغاش يجبد لهم شكون الاخر. قال موالف تقول انا كنت بوحدي، انا غير واحد السيد هزيتو في الطريق، انا غير كذا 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 كذا، انا غير هادي هادي هادي. انا شخصيا بقى في هذاك الثاني اللي تكون هو كان معاه، كون غاجا كون غير قال انا هزني غير في الطريق، انا غير انا ما شفتوش اش دار هذا، انا ما شفتش النصراني ميت اللور فاش هزينا رمينا في الواد، انا ما هزيت ما رميتش معاه في الواد. ولكن ذاك الزيزون ولا بغى يجبد ذاك السيد الثاني الاخر الثاني. وهنا فاش تنقول لكم شتي بكري باش كان مزيان، كانوا يضربوا لي واحد التعليقه مزيان ويزيروا مزيان، بس خويا ما والله الزيزون تيهضر بالله، يهضر يهضر يتكلم، حيت كانوا بكري حريفيه في هذا الشيء. راه ماشي العصا كانت ضرب ضرب ضرب، ما كانت طرق نظيفه، طرق نظيفة. للاسف ما كانش خصك شي يكون نيت، ما خصوش يكون، خصو يكون بحال دابا، خصو يكون بحال دابا حقوق الانسان وكذا. والبحث اليوم البحث خص يكون بحث بالحجة. حنا واخا كنا تنجبدو داكشي بعض المرات بحال هذا كنا تنزيروه وتنضربوه وتنعصيوه وكذا وجبد لينا هضره، ولكن حسنتك بحال دابا، حسنك بحال دابا، لان كاين بعض الناس كانوا تياكلوها مساكن تيخافوا يقول شي حاجة كاع ما كاينه. عند شي حريفيه، شي ما تيكونش حريفيه تيدفعوه شي حاجة كاع ما كاينه، بحال ديك الحلقة اللي عاودت لكم ديال واحد شاف جابوا واحد خينا معلق، شافوا معلق قال لهم انا اللي قتلت، عاودت مع البحث انا بقينا ما قتلش. ولكن كان بحال هذا النوع هذا اللي واحد كان معاه في l'accident شافوه الناس وعند العساس هو باقي طالع لك الجبل وما باغيش يجبد ذاك الواحد، ربما غيجبد ذاك الواحد غيجبد شي واحد خطار منه وخطير ولا بعائلته تا هو تيعاونوا حوايج اخرين، ما كاين ما عندك ما دير. ولكن تعاود ناكدها وتعاود نقولها، اللهم دابا اخويا ولات مصلحة الجريمة ولا les empreintes ولا l'ADN ولا كذا ولا كذا ولا كذا، حتى حنا سيدي بحال الناس ديال برا ولينا تنواجهوا المجرم بالحجج والادلة وليس بالاعتراف، لان الاعتراف ليس سيد الادله، الادلة سيده الاعتراف. الادلة اليوم واخا يقول لك الواحد اسيدي قتلت، الادلة باش قتل، ما الادلة اليوم الادلة سيده الاعتراف. يحط لك سيدي الادلة والحجاج، ها واحدة ها جوج ها ثلاثة اربعه، كما تنقول في الكارطه تيطالي لك ها واحدة جوج ثلاثة اربعة خمسة، اش قلتي؟ وبقى في الانكار طبعا قال التحقيق غيواجهك بهم هو تما نيت، اش غدير؟ النيابة العامة غيواجهوك بهم والمحكمة في الاخر غتواجهك بهم وتعطيك حتى الانكار ديالك غتندم عليه. الله يحفظ. وفلت لينا هذاك في طنجه، ماشي لينا وليهم، فلت ذاك الثاني شكون هو ما بغاش يجبدو وقدموه طنجه للمحكمة، قدموه بالقتل ديال النصراني وديال كذا وديال كذا وسرقة السيارة وسرقة هذا، تحكم بالاعدام 30 وزادوه الاعدام وراه في الحبس. تنتمنى من الله يموت في الحبس، سيد الله يطلق سراحه ولا يطلق سراح والدي يموت في الحبس براسو. هنا علاش جبنا هذا الموضوع هذا، تنهضروا هذا الموضوع، جبت هذا الموضوع ذوي الحاجات الخاصة، ذوي الحاجات الخاصة، رز زحاف سمك كذا طا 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 طا، حتى هما تيرتكبوا جرائم، حتى هما رغم الضعف ديالهم، رغم عدم القدرة على كل شيء، رغم حتى هما تيرتكبوا جرائم. وضد على الزيزون، عندك الزيزور تيشوف بعيني وعندك الزيزور تيشك بزاف، تيشك بزاف وتيتنوى بزاف، عاملو بلا هادي بلا ديك، عاملو بالصراحه وعاملو بقول، تيشك بزاف. وراه فيهم اللي هما خطيرين، ماشي كلهم، ولكن فيهم شي وحدين خطيرين زيازن، فيهم خطيرين بزاف. وكما قلت انايا شفتوا هذه القضية هذه وشفتوا طريقه البحث ديالها. كانت عندنا قضية البحث مشبكه، حيت ما تيهضرش، واحد القضية مشبكه وما عندنا منين ندوزوا ليه. وثاني لابد من داك السيد يكون معنا اللي تيشرح، ولا بد داك الشرح قول لي عاود، قول لي، قول لي عاود، قول لي. الحاجة اللي غدير فيها ساعة تدير فيها 4 السوايع. وهذيك هي التماره اللي معروف بها كاع ضباط الشرطة القضائيه، لا في الدرك لا في البوليس. نتمنى من الله هذه الرسالة توصل والواحد ياخذ منها شي درس، وحنا هنا غير تنحاربوا الجريمة وتنحاولوا نوعيوا الناس ونفهموا الناس. والله يهنيكم والسلام عليكم. حلقة اخرى ان شاء الله. وهذه المرة غادي نقول لكم واحد القضية قالها لي واحد الاخ، اتصل بيا بالتليفون وقالها لي، قال لي شوف باش تزيد شوية تسويق تبقى تقول لنا شي بداية على الحلقة الجايه، الحلقة الجاية اش غنديروا فيها. وغندير واحد البرنامج وغنصاوبوا في الحلقات وبقى نقول لكم ردوا بالكم، الحلقة الجاية راه فيها وفيها وفيها، باش تبقى باش ديروا abonner وتساعدونا وتطلعوا من الشان ديالنا. وشكرا.